البوليسيه ديال investigation، الشرطة العلميه. قال لهم انا التليفون ما كيهمنيش، اللي كيهموني هما المعلومات اللي كاينين في التليفون. قال لهم حنايا في الشرطة العلمية عندنا الخرائط ديال الجرائم اللي كتوقع في اسبانيا كامله. قال لهم انتم ما كتمثلوش حتى 4 ولا 5%. قال دابا باش تعرف هذا الشيء هذا ما كيقولش في الاعلام وما كيهضرش عليه الاعلام الاسباني، لحقاش دائما كيبينوا غير حاجة اللي ماشي مزيانه في المغاربه، وكيبينوا غير الحاجة اللي ما كتشرفش المغاربه، الحاجة اللي مزيانه في المغاربه. شوفوا هذا المغربي هذا جبر محفظة فيها الفلوس، عامرة فلوس، والتليفون اخر موديل، وداها المولاته بعيدة كتسكن، وفي الاخر تصدمات. وجماعه يا اخرين مغاربة شدوا جبروا التليفون ومولاه شكون، غادي تصدموا وغادي يعطيهم واحد الحقائق على المغاربه. يعني هذه الامور هي اللي خصنا نهضروا عليها، وهذه الامور هي اللي خصنا نوريوها للاعلام الاسباني والاعلام العالمي. اسمع معايا. محمد، كيف تينا؟ بخير؟ مزيان؟ كلشي بخير؟ العائلة بخير؟ الله يحفظك اخي. البارح ديك التليفون اللي جبرته في الطريق، في الاخر مشيت 21 كيلومتر باش سلمته لمولاتو، جات بعيدة مسكينه، وقلت لها صافي انا نجيبو لك ماشي مشكل. وكنا خدامين في واحد pueblo وعاد باقي خصنا نرجعو حتى اوبيدو، يعني شي 120 كيلومتر اخرى كانت باقا كتسنانا. والله الا البارح وصلتنا الدار معطل في السبه ديالها. بالحق ومسكينه يلاه وصلت، يعني فرحات التليفون ديالها وديك الفلوس وديك الوقت اللي كانوا في وسط منه، ومسكينه جبدت من ديك الفلوس وبغات تعطيني. قلت لها لا، قلت لها كنا باغيين الفلوس كديناهم كاملين. قلت لها هذا الدين ديالنا ما كيسمح لناش حنا بهذا الشيء هذا. وجات هي قالت لي مين نتوما، واش نتوما مسلمين؟ قالت لي شي شني يعني كيشوهوا الصورة ديالكم وما كيعرفوش يعني القيمة ديالكم، وقالت لي الناس بحالكم راه قلالين وهذا. ومسكينه عيات كتشكر وبدات كتقول لي اي حاجة احتاجتوها النمرة ديالي كيفاش. ايوا قلت لها هادشي اللي خصنا حنايا هي الفرحة ديالك ملي فرحتي واحد الحاجة ضاعت لك ورجعت لك. وقلت لها اهم حاجة كيكون في التليفون هما ديك المعلومات، اما التليفون تقدر كنتي تبدلو وتشري واحد اخر وهذا. قلت لك وهذا الشيء هذا ماشي كامل. شوف طبعا المغربي هذا ما شاء الله الصديق ديالنا عبد الصمد مسكين مقيم مدينة اوبيدو من زمان، يعني صديق قديم، يعني هذا كنعرفو مزيان واتصالات بيناتنا تقريبا دايرة محطوطة في ال page ديالو، يعني بانه كلام حقيقي هذا ما السيد انتقل له. وعاد صرا لي مي عاودنا هاد القضية هادي، صرا لنا قضية اختار منا شي دراري خدامين معاه، قضية اختار منا شي دراري خدامين معاه، جبروا التليفون ديال من؟ اسمع اسمع. لك اخي محمد، كاينه واحد القضية عاود وقعت شحال هادي صحابي كانوا عاود جبروا سبحان الله العظيم واحد التليفون مسيف في الطريق، هزوه وبقاو كيستناو مولاتي يصون، وكانوا ماشيين يخدموا عاود واحد الخدمة بعيدة، ومي عيط لهم قال لهم هذاك التليفون ديالي، قالوا له يا حنا كنستناو غير باش تعيط باش نعرفوا شكون مولاه. قالوا له حنايا كنخدموا في واحد الموطع بعيد دابا حتى العشية عاد نقدروا نرجعوا ونتلاقاو في الموطع فين طاح لك وهادي. قال لهم انا زعما ما كرهتش نجي عندكم دابا واخا تكونوا بعادين، انا ضروري خصني محتاج في التليفون. قالوا له صافي الا ما تعطلش حنا في الموطع فلان فلاني. جاب الموتور وجا ما يشبر من عندهم التليفون وقال لهم شكرا وهذيك. قال لهم انا نعطيكم واحد السؤال، قال لهم علاش ما ديتوش التليفون؟ قالوا له حنايا ما الدين ديالنا ما كيسمح لناش، ويعني حتى حنايا ما نبغيوش شي واحد يعني يضيع المعلومات اللي عنده في التليفون وهذاك. جا هو ديك الساعة جبد لهم كارطه ديال البوليسيه ديال investigation، الشرطة العلمية. قال لهم انا التليفون ما كيهمنيش، اللي كيهموني هما المعلومات اللي كاينين في التليفون. جا هو قال لهم انتم كتظنوا بان انتم imagen ديالكم muy mal وما نعرف شني. قالوا له، قال لهم حنايا في الشرطة العلمية عندنا الخرائط ديال الجرائم اللي كتوقع في اسبانيا كاملة. قال لهم انتم ما كتمثلوش حتى 4 ولا 5%. قال لهم اغلب الجرائم اللي كيمثلوها هما الاسبان. قال لهم انتم في الخريطة ما كتكلاساوش مرة، كاين español كاين كيجيو موراهم اوروبيين اللي منهم ديك الرومانوس وهذه. قال لهم اما انتم ما كتكلاساوش مرة، فهمتي؟ قال لهم ما ديوش على هادشي اللي كيبقاو يقولوا دابا هادشي شحال هادي، فهمتي؟ جا هو جبد لهم الترخيطه ديالو، قال لهم اي حاجة احتاجتوها في الشرطة ولا شي حاجة على الراس والعين. يعني كيوقعوا احداث سبحان الله العظيم. وانا ماشي هذه المرة الاولانية، شحال من مرة جبرت ايفون وجبرت هذه، والله الا كنستنى تيجيو موالينهم وكنعطي لهم ديال. انا انت كتعرف كيما ما تبغيش انت ندي عليك واحد الحاجة وكتكون فيها الصور وفيها الارقام ديال التليفونات، راه ما التليفون كيمشي ويجي. والله يحفظك اخي محمد، بغيتي نشر فيديو غير نشرو ماشي مشكل. سمعتوا؟ بارك الله فيك اخي عبد الصمد، تحياتي لك وتحياتي للناس اوفيدو، الناس الطيبين ويحيى الذكرى، كتفكرونا في الشبيبة من كنا تما خدامين. شوف جماعة الزينة، شوف. هذا الموضوع هذا مهم، ان شاء الله غادي نركز عليه مؤخرا، نركز على هذه الامور هذا. وعاد ملي حطيت هذا الفيديو في القنوات اخرين، الرسائل كبيرة كبيره، انا ضاع لي هذاك، جبرت هذاك، انا جبرت التليفون، انا جبرت الصاك. انا المغاربة ما شاء الله زعما السمعة ديالو لازم حان الوقت باش يوريونا الناس السمعة ديالهم. انا شخصيا عملت بزاف détails في اسبانيول، عملت يعني ممكن يقولوا héros، يعني واحد الراجل كبير. واحد مرة سرق واحد الراجل كبير، سرقت واحد الرومانه gitana، سرقت واحد الصاك، بقيت جاري موراها، عرفتي بصح gitanos معاه يعني، وهكاك وزودت لها الصاك وشبرت هذاك الصاك، وداك الراجل كبير بقى كيشكرني بزاف حتى جا البوليس، ولكن للاسف ديك الرومانه رخاوها. يعني بزاف الامور كنعملوها ما كيوريوها لنا حتى شي واحد، ما كيهضر عليها حتى شي واحد. قال لك moro سرق، moro كذا، كما كنشوفوا قال لك moro، حنا ماشي متاكدين، يعني moro يعني المغربي العربي ضرب هذاك السيد اللي ضربه في مورسيا، راجل كبير. المهم حنا ماناش d'accord، كنقولوا ماشي مغاربة ولا، المهم البوليس غيقولوا الحق ديالهم، ولكن كلشي مشى يهضر على هذا. لماذا؟ لحقاش كنعرفوا مؤخرا واحد ال taxista ضربوه الالمان في مايوركا، ضربوا الالمان في مايوركا. علاش ما مشاوش يضربوا الالمان؟ زعما جاو يعني اليمين المتطرف فوكس وكيفاش والجماعة ديالو باش يضربوا يشوهوا السمعة ديال المغاربة والعرب. كما كنعرفوا مؤخرا هذه واحد يومين، واحد المغربي في ال centro في مايوركا عاود شنو يعمل مع واحد الاسبانيوليه، حرقه حرقه حرقه، ولكن ما كازتش في الاعلام بزاف. لماذا؟ لان قدر الله ما شاء فعل. الصدفه، واحد في غران كانارياس اسبانيولي حتى هو عمل نفس العملية لمراته، يعني حرقه. وهذا المغربي هذا لان القصة من بعد نعاودها لكم، يعني كان هو في ال centro de menores، كان في ال centro de menores، كان عنده 21 سنه، وديك السيدة اسبانيوليه معاه، وكان عنده orden d'expulsión، يعني خصو يخوي البلاد وعامر مشاكل وعملت الفعله، ولكن ما هضرش عليها. لماذا؟ لان الحقيقة بانت وعرفنا السياسيين بانوا، ونعمل لكم فيديو على ساباتيرو رد على هذا اليمين المتطرف فوكس العصابة ديالو. واليوم ان شاء الله 19 واحد مشاو للمحكمه، هذيك صحابي الفيديو español، منهم هذاك ستيبلز، هذاك اسبانيولي اللي كان مشاو okupas، منهم بزاف مشاو اليوم المحكمه. وهاد الفيديوز هادو خصنا نديروهم اسبانيوليه ان شاء الله. غادي نحاول نأطر ونتشاهد باش نجمع شي فيديوهات المغاربة اللي كيديروا والعرب معاهم اخوه في الجزائر، وهادو غندير الحاجات اللي كيديروها زينه. لماذا؟ ال gestos، les gestes اللي كيديروهم زينين باش نطلعوا هذه البنديره هذه، لحقاش كرهنا وملينا بان السمعة ديالنا كيبينونا غير هكا. علاش ما كيهضروش على يمين يامال؟ علاش ما كان احسن لاعب في العالم؟ علاش ما كيهضروش على إنياكي ويليامز؟ علاش ما كيهضروش على مئات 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 عداء اولمبيك كامل بهم مجنسين 100 عام؟ وخصنا نشوف هذاك محمد اخر سباق سبقوا مغربي، يعني حتى هذاك مجنس. ما كيهضروش على هذاك الشيء، كيستناو على الدارعه باش يهضروا على شي واحد فينا. الاغلبية الساحقه، اسبانيا 99% خدامين وبدراعهم وكل شيء ومقدين ومقود، عنده دار ديالو وعنده طوموبيل ديالو ومريقل. وهذا الحسد هادو، هاد الناس هادو اللي المتطرف عمرهم ما كيخدموا، معكازين vagos، ما كيبغوش يخدموا، فيهم الحسد، كيشوفوا مغاربة بداو كيتطوروا. المهم تحياتي للناس فورتوري باتشيكو، الشباب هادوك اللي جاب العز ودروك غنبقاو يحترمونا في الغربة وفي اوروبا. كلاو القاصح هاد الكور، قالوا هادو قاصحين، هادو ماشي بحال والديهم، بغاو يعاودوا لنا ال système الالمانيا الاخر التسعينات في الخيدو اللي كانوا حكروا على المغاربه. كانوا المغاربة قلالين، اغلبية المغاربة اللي جاوا بالبوادي، يعني بني ملال وكيفاش، ما جاوش الحراجين، يعني كما شنا هادو من وجاده والروافه والناس الشمال، وحتى هما حتى الناس بني ملال دابا جاو modernes وتقدموا. بكري كانوا الناس بوادي كيجيو كيحكروا عليهم. دابا خبر في راسك، عرفوا بان هاد الولاد هادو خلقوا هنا وتربوا هنا وما يقدرش عليهم حتى شي واحد، العقاش حتى هما كيتحسبوا espagnols. والسلام عليكم، وقولوا لي في التعليق الله يحفظكم اللي وقعت لكم شي حاجه، ماذا بينا باش نتصل بكم، صيفطوها لي في الفيديو ندير عليها فيديو ان شاء الله. واللي صور شي حاجة نشرها انا، اي مغربي يعمل شي acto زين نشرو ان شاء الله. وهذا ما كان، السلام عليكم.